كنلاحظوا ان هاد لا ستركتور هادي كتكون من دي ماي، يعني لي زيليمون كي سو ريبيت دون ليسباس هما اللي كيتسموا بلا ماي. ايضا ملاش كتكون ليا من هاد النقيطات هادو، نقيطات دي بوين. دونك البوين سي ان اتر ماتيماتيك. نقطة، شنو هي نقطة؟ حتى واحد ما عارف، مي اللي كنعرفو هي انها نقطة، يعني سي اون بوزيسيون، داكوغ، موضع. دونك هاد لي بوين هادو كيتسموا لي نو. حتى هنايا هاد لي بوين هما اللي كيتسموا بالعقد لي نو اتسيتيرا. ايضا شنو عندي؟ شنو خصني نضبط هادشي كامل، هاد لونسومبل كامل هو اللي كيتسمى بالريزو، بحال شي شبكة ريزو. فوالا ان ريزو كريستالان. اوكي، ان ريزو كريستالان. شفنا لا ماي، شفنا لو نو، وبقات لنا اخر حاجه هاد ليليمون، هاد لا فورم ولا هاد العنصر اللي كيتعاود لينا هنايا، هاد الكويرات هادو. هاد الكويرات هادو كيتسموا لي موتيف. اوكي، موتيف واضح. دونك ضبطنا شحال من حاجه في هاد الديسان هذا. ضبطنا الريزو، كندير واحد المراجعه. ضبطنا لا نوسيون ديال الريزو. شنو هو الريزو؟ سي ان انسومبل دي ماي. اوكي، هاد لي ماي هادو ils sont occupés par des motifs. دونك ضبطنا الريزو، لي ماي، ضبطنا لي موتيف، وضبطنا لي نو. كاين اللي يقول لي شنو الفرق ما بين نو و لو موتيف. نو سي بوين، سي ان اتر ماتيماتيك. الموتيف سي ان اتر شيميك. اوكي، كنهضروا على الشيمي. الوغ شنو تنقصدو بموتيف؟ شنو ممكن هذا الموتيف يكون؟ موتيف هو ذره تو سامبلومون، سي ان اسبيس. موتيف ممكن يكون ثلاثه ديال الحوايج، اما يكون اتوم، اما يكون ايون، اما يكون موليكول. ثلاثه ديال الانواع اللي ممكن يكون موتيف. دونك اتوم، ايون، موليكول. ساشون بيان كو ليون فيه جوج حوايج، فيه الكاتيون، ولاحظوا معايا التي دايره بحال بلس باش ما تبقاش تخلط لكم مع الانيون. دونك عندنا كاتيون، انيون. الكاتيون كنرمزوا ليه ب A+، الانيون كنرمزوا ليه ب A-. دونك شنو هو الكاتيون؟ الكاتيون هي تو سامبلومون ملي الذره كتفقد ان الكترون. شنو هو الانيون؟ الانيون هو ملي الذره كتكتسب لينا ان الكترون، يعني كتزاد ليها موان، كتبان ليها هنايا. فوالا موليكول بحال مثلا AB، AB2 اتسيتيرا. فوالا نعطيو دي زيكزامبل في دي زاتوم. مثلا الكربون سي ان موتيف، سي ان اتوم. ليون مثلا Na+، كاتيون. انيون مثلا Cl-، موليكول مثلا CO2، H2O، NaCl اتسيتيرا. فوالا دونك كوم سا كنكونو درنا واحد لانترودكسيون جينيرال على شنو هي لا كريستالوغرافي. نو بيرمي ديتودي لا ستركتور، كتخلينا ندرسو البنيه ديال الذرات. دونك مثلا هنايا نقدر ندير هنا دابا نعرفوا علاش صالح داك الماط. هنايا اصل المعلم، هنا لو بوين او. دونك هنا عندك واحد الاكس، هنا عندك y دو ميم ايسي. هنا او، هنا اكس، وهنا y. دونك شنو كنلاحظ؟ انه عندي اكس مع y، يعني عندي شحال من ديمونسيون، يعني عندي دو ديمونشن. اوكي، جوج ديال لي ديمونسيون شنو غادي يعطيوني الشباب؟ دونك جوج ديال لي ديمونسيون، ان ريزو اللي كيتكون ليا من جوج ديال لي زاكس اكس y كيتسمى ان ريزو بي كنقصدو بها دو، دونك بي ديمونسيونيل. دونك كيتكون من جوج ديال لي ديمونسيون. دونك هنا درنا واحد لانترودكسيون جينيرال اللي هضرنا فيها على كاع لي نوسيون، تخيلناهم وتوشيناهم. فوالا دونك ندوزو دابا لا دوزيام بارتي ديالنا.
Donc كيما كاين un réseau bidimensionnel, on va passer maintenant à la deuxième partie اللي هي les réseaux tridimensionnels. C'est-à-dire trois dimensions. Donc je trouve un réseau 3 dimensionnel. C'est tout simplement غادي نحاول نرسم واحد la structure. Donc cette fois je vais choisir cette couleur. Voilà. Voilà, donc لاحظوا معايا لحد الآن هذا المربع هذا c'est un réseau bidimensionnel عنده جوج ديال لي ديمونسيون. مي إلا حاولت ندير لي كوبي كولي كوم سا ومن بعد نلاقي هاد اللعيبات هادو نحاول نكبر الخط شوية. فوالا دونك هنا كنلاحظوا انه شنو تكون لينا واحد لو ريزو تري ديمونسيونيل. دونك هنا عندك اكس، هنا ايكغيك، هادو هما اللي شفنا قبيله. تزاد لنا واحد لو تروازيام اكس اللي هو لاكس دي زد. دونك تكون لينا ان ريزو تري ديمونسيونيل. دونك هاد اللعيبه هادي هي اللي كتسمى لا ماي. اوكي، دونك لا ماي اليمونتير. دونك نقدر ندير لها كوبي كولي. دونك نحيد بعدا لي زاكس لي زدت وغندير لها كوبي كولي. فوالا ونعاود نرتبها كوم سا كولي. كوم سا دونك كنلاحظوا اننا حصلنا على واحد لونسومبل ديال لي ماي. D'accord. Donc c'est tout simplement نقدروا نشدو هنايا نقدروا نشدو هادو مثلا كاملين هما نديرو لهم كوبي كولي. لاحظتوا راني كنخدم غير بكوبي كولي. دونك سلا فيدير كو لا كريستالوغرافي هي كنشد واحد العنصر اللي كيتعاود. دونك هنا غنفهموا شنو هي لا بيريوديسيتي ولا شنو هي لا ريبيتيسيون ديال لي ستركتور. دونك فوالا هنايا لاحظتوا سي ان اونسومبل بحال شدينا واحد المكعبات وبقينا كنستفوهم حدا بعضياتهم. دونك شكون اللي يقدر يقول لي شحال من مكعب كاين هنايا؟ دونك الا جينا نحسبوا شحال من مكعب كاين، باردون، دونك شحال من مكعب كاين هنا؟ يلا فازي. ها 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. وما ننساوش عاوتاني 10 للفوق يعني 20 كوب هنا عندي. اوكي، دونك غادي نشد دابا هنا غتفهموا معايا مزيان شنو هي لا نوسيون ديال لا ماي. غادي نشد هذا مثلا فوالا. هاد اللعيبه هادي بالاحمر هي اللي كتسمى لا ماي اليمونتير. اليمونتير. دونك كولوريها باش تبان لكم مزيان. دونك هنا نقدر ندير لاكس اكس ديالي
انا نقدر